السلام عليكم أحبتي، ومرحبا بكم مجددا ضمن قناتكم قناة أكاديمية التغريد، دائما مع أخوكم عبد القادر هواري. فتحية لكم من دائرة مهدية ولاية تيارت. اليوم في هذا الفيديو سنتطرق إلى إحدى المخارج أو النوطات المصنفة ضمن المخارج في التغاريد الجزائرية، وهي نوطة الواطي واطا. في حقيقة الأمر هذه النوطة تعتبر ضمن، ولا نقولوا عليها احنا finition de devant، بمعنى هي غلقة خاصة بالمخرج، باختلاف هذا المخرج سواء كان galopé، سواء gazerette، سواء لاقلاق. طريقة غلق هذا المخرج يكون بنوطة الواطي واطا. أصل تسمية هذه الخدمة ولا ال finition de devant كما رانا قلنا راجع للسمع، تسمع المقنين يطلع دير la montée ومن بعد يدير واطي واطا. طريقة الأداء المقنين هنا يحط المخرج تاعو سواء كان طلعة montée أو كيما يقول لك descendre، ومن بعد يخدم الواطي واطا، بمعنى يدير la montée تاعو ومن بعد يدير واطي ويترك الفراغ هذاك ويحط الواطا. هذه الطريقة في الأداء تجعل المخرج عنده جمالية في الغلق وتعطي له نوعية من القوة، كما نقولوا حنايا يظهر عليه، يبان لك باللي هذه la sortie خدمت frappe. كاين بزاف الناس يقول لك راه يخدم التيوطي بالخانة، خاصة الناس الشرق، ولكن كيما يقول لك حنا رانا في إطار توحيد تسمية النوطات، حنا نركزوا على التسمية الموحدة اللي هي الواطي واطا. صنف هذا المخرج ولا هذه الخدمة ضمن عدة تغاريد جزائرية، وأشهرها البيروما، وأيضا منطقة أخرى وهي غابة باينام. اشتهر التغريد وسجل هذا التغريد واشتهر سنة 1987 تحديدا، معناتها الواطي واطا راها خدمة قديمة ضمن التغاريد الجزائرية. الآن نروح نشوفوا الواطي واطا تطبيقيا، شوفوها ونسمعوا الواطي واطا تطبيقيا. كاين عصافير، العصفور اللي يخدم الواطي واطا كيما يقول لك، هو ثاني فيه هذه الخدمة، هو أبو الحناء. نشوفوا هذا العصفور نسمعوه. نعاودو نسمعو هذا العصفور. هذا عصفور أبو الحناء، عاودوا نسمعوه. كما راك تسمع واطي واطا، la finition de devant ولا la finition تاع la sortie واطي واطا، اسمعها مليح راه ينطقها. نشوفوها في المقنين دروك، نروحو نسمعو الواطي واطا في المقنين. عاود تسمع خدم la montée تاعو واطي واطا ودار السر تاعو. عاود خدم ال double mélodie تيو واطي باش تفرق هنايا بين الواطي واطا والمقنين كي يخدم mélodie تيو واطي. نزيدو نسمعو مقنين اخر. الله يبارك ما شاء الله، كل مقنين كيفاش يخدمها، كاين اللي يتحفها، كاين اللي يخدمها عادية، كاين كل مقنين، كاين اللي يعطي لها يخدمها ب la frappe، كاين اللي يخدمها بحنانه، تختلف من مقنين الى اخر. زيد نعاود نسمعوها هنا، عجبتني بزاف. الله يبارك ما شاء الله، خدمها هنا بكل كيما يقول لك بكل باتقان. نشوف نسمعوا الواطي واطا ضمن التغاريد المصنفه، التغاريد الجزائرية المصنفه، نسمعوا. هنا دير la sortie تاع واطي واطا، ومن بعد دير كيا كيا بالشخره. نزيدو نسمعوها في مقنين sauvage. الله يبارك ما شاء الله، عاود اسمعها. الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله. كل مقنين وكيفاش يخدمها، كاين المقنين اللي يطول في la montée تاعو ويخدمها، كاين المقنين وهنا ما نحطوش مع نوعية la sortie، سواء دير gazerette، دير ليغليغ، دير galopé، هنا نحطو مع نوعية الغلق. نقول لكم بارك الله فيكم ونشكركم على حسن الإصغاء والمتابعة. إلى درس جديد إن شاء الله. كما تقريبا جميع المخارج رانا تطرقنا لهم بالتفصيل، نحاولوا دروك نطرقوا كي نكملوا جميع المخارج نشوفوا les passades ونعرفوا الانواع تاعهم، وراهم les passades royales، وراهم les passades العاديين، وراهم كيما يقول لك الترتيب تاع الخدمات تاع les passades، الى ان ننهي جميع النوطات. والسلام عليكم، دمتم في رعاية الله وحفظه.